السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ لو انتوا اول مرة تشوفونا ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، ولو الفيديو عجبكم ما تنسوش تدونا لايك. النهاردة هنكمل مع بعض سلسلة حلقات يلا تركي واللي احنا بدأناها من اسبوعين تقريبا. هنعمل مع بعض المرة دي سبورة جميلة قوي ينفع انها تتحط في المطبخ او على المكتب، وطبعا سعرها هيكون رخيص جدا جدا جدا، يعني مش هتكلفكم ازيد من 2-3 جنيه بالكتير. يلا نشوف الفكرة الاولى عملناها ازاي. هنحتاج علبة تونة فاضية، وهنحتاج عيدان الايس كريم. اول حاجة احنا هناخد عود الايس كريم بتاعنا وهنقيسه ونقسمه بالنص بالظبط، وطبعا هنعمل من الموضوع ده كمية. بعد كده هنجيب استك ونحطه على العلبة بتاعة التونة بتاعتنا، ونبدأ ان احنا نظبط العيدان جنب بعضها، وده هيسهل لينا ان احنا نلزقها بسهولة، وان احنا كمان نبقى عارفين احنا محتاجين كام عود. هنبدأ ان احنا نحط عليهم السيليكون ونثبتهم. ده هيكون شكلها النهائي. هنبتدي بس ان احنا نحط شوية سيليكون على القاعدة من تحت عشان يديها ثبات اكتر. هنجيب بعد كده الوان بيضة اكريليك او اي نوع الوان. الاكريليك اللي انا مستعمله ده اللي هو الدهان بتاع البوية بتاعة الحيطان البلاستيك، يعني سعره رخيص جدا ومتوفر في اي مكان، وطبعا تقدروا ان انتوا كمان تسيبوها على لونها الطبيعي اللي هو اللون بتاع العيدان الايس كريم. هنجيب بعد كده قلب من الكرتون، انا هنا استعملت ورق نصبيان بس تقدروا تستعملوا كرتونة عادية عادي، وهنقصه على شكل قلب. هنجيب ورقة فوم بنفس مقاس القلب، وورقة فوم كمان بمقاس أكبر من مقاس القلب اللي احنا عملناه بحوالي 2 سنتي من كل اتجاه. هنبدأ ان احنا نفتح في القلب بالمنظر ده عشان نعرف نلزقه وما يكونش فيه أي كلاكيع معانا فيه. هنجيب بعد كده سلك منشر، وممكن تستغنوا عن الخطوة دي وتستعملوا عود شيش طاووق، وهنجيب اي حاجة مدورة ان احنا نلف عليها السلك على اساس يبقى عامل زي سلك التليفون كده. هنجيب بعد كده القلب بتاعنا وهنبدأ ان احنا نثبت عليه السلك اللي احنا عملناه ده بالسيليكون، ونحط سيليكون كمان على القلب من فوق ونغطيه بقطعة القلب اللي احنا قصيناها في الأول. هناخد الورقة اللي احنا رسمنا عليها رسمة القلب في الأول، وبعد كده نقصها، نقص منها حوالي 2 سنتي، وبعد كده هناخد ورقة من الكانسون باللون الأسود بنفس المقاس بالظبط. هنبتدي ان احنا نلزق ورقة الكانسون بتاعتنا. هنا انا استعملت قلم كولكتور باللون الابيض، طبعا تقدروا تستعملوا قلم جل باللون الابيض او حتى قلم الوان خشب باللون الابيض. هنجيب قطعة من الفل وهنلزقها في القاعدة بتاعة علبة التونة. هنقص بس السلك بتاعنا اللي احنا عملناه ده شوية عشان طلع طويل قوي معانا. هنبتدي ان احنا نثبته في الفل، وهنجيب جبس ابيض او اسمنت اي حاجه متوفره، وهنعجنهم ونبتدي ان احنا نحطهم في علبه التونه بتاعتنا عشان يديها سماكه وان يكون تقيله وما تقعش بسهوله من على الرخامه مثلا. هنثبتها باي حاجه زي ما انتوا شايفين كده على ما الجبس ما ينشف. هو بينشف بسرعه جدا، يعني مش هياخد ازيد من 10 دقايق. هنجيب بقى اي شريط دانتيل نزين بيه القاعده بتاعتنا بالمنظر ده، وبكده بقى جاهز معانا الشكل بتاعنا ونقدر نستخدمه. عشان بقى نعمل الفكرة التانية دي يلا بينا نشوف احنا عملنا ايه او احتاجنا ايه. هنحتاج لعيدان الايس كريم، وهنبتدي ان احنا نلزقهم بالطريقة اللي انتوا هتشوفوها في الفيديو دي.
وده شكلها النهائي، ونقدر نسيبها على لونها ده أو إننا نلونها بالطريقة دي. هنجيب بعد كده ورقة نصيبيان أو كرتون مقاس 23 سنتي في 23 سنتي، وزيها ورقة من الفوم، وورقة كمان من الفوم بس هيكون مقاسها أزيد ب2 سنتي من كل اتجاه. هنبتدي إن احنا نوصل الخطوط بتاعتنا دي للنهايات بتاعت ال2 سنتي زيادة اللي احنا أخدناهم. هيدينا شكل مربع صغير كده هنقصه من جميع الجهات بنفس الطريقة بالظبط. هنجيب الكرتونة أو ورقة النصيبيان وهنبتدي إن احنا نلزقها بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي من جميع الجهات. بعد كده احنا هنلزق عليها ورقة الفوم اللي كانت بمقاسها بالظبط عشان تخلي الظهر بتاعها نضيف. هنجيب بقى الورقة دي، طبعا الورقة دي هتلاقوها موجودة على صفحتي في الفيسبوك، والرابط بتاعها هتلاقوه موجود في صندوق الوصف، وتقدروا ان انتوا تقصوها وتستعملوها هي، او انكم ترسموا نفس الرسمة دي على ورقة كانسون وتقصوها وتلزقوها. انا هنا استعملت ورقة كانسون. تقدروا ان انتوا تستعملوا في التزيين قلم فحم ابيض او قلم الكوليكتور. انا هنا استعملت قلم الكوليكتور وبدأت ازينها بالطريقة دي. تقدروا عادي باي طباشير عادية تكتبوا عليها اللي انتوا عايزينه. طبعا اعذروني، انا عارفة ان خطي وحش جدا، بس يعني لازم اوريكم ان ينفع يتكتب عليها عادي. وده كان شكلها النهائي، واتمنى ان هي تعجبكم، واستنونا في حلقات تانية كتير من حلقات يلا تركي، واللي هتكون مليانة حاجات كتير بالتصميم التركي وهتعملوها بايديكم بتكلفة رخيصة جدا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.